ده علم اسرائيل، ده ده علم اسرائيل. رئيس محمد ايه ده؟ يا نهار اسود، ايه ده؟ فين احنا؟ فين؟ بعد يوم مرخي اطفال اخصاب اطفال اخصاب بمعنى تلتريالي في المدينة اخرين. انا اخلو بسمارة اخفينا اسرائيل، انا اخلو متصدين ليش من اطفال اخصاب واخرين اطفال اخصاب اطفال دهشت اخصاب مش هنزل. هتنزل يعني؟ هتنزل اعملي بقى ثلاث مسلسلات بقى مع بعض ونحاتي وادي نحاتي معانا. ليه نيجي معاكم؟ نعمل ايه؟ هتودينا حين يعني؟ لكن معسكر الاسرائيلي احنا عايزين نرجع، مش عايزين نقعد. اكشو عايزين الحدود الاسرائيليه. خلاصي عايزين اساوة بس برقة. روح فين بس؟ روح فين؟